مع كتير من استطلاعات الرأي اللي قالت إن 95% من الرجال و72% من النساء عملوا العادة السرية على الأقل مرة واحدة، ومع كتير من الفتي اللي كنت بسمعه في الموضوع ده زي مثلا إنها ممكن تخليك أعمى أو بتعمل عقم. والله وأنا صغير كنت بسمع هوايل عن الموضوع دوت، فمعلش هنتكلم في الموضوع ده شوية علشان نخلص بقى. ومصدر الكلام اللي هيتقال هتلاقوه تحت الفيديو. تفتكروا هل العادة السرية مفيدة أصلا ولا لأ؟ لما بتوصل للحظة الأورجازم العقل بيفرز الدوبامين، وده بيحفز مراكز المكافأة والسرور في الدماغ، غير إنه بيقلل التوتر. الأورجازم ممكن كمان يقلل الإحساس بالألم، وده ظهر في الستات اللي بتتعب في فترة الدورة الشهرية، وده بمساعدة هرمون البرولاكتين المرتبط بالنوم. ففي الأغلب هتحس الست بالتعب واحتياجها للنوم. في واحدة من الدراسات اكتشفوا إن مكونات الجهاز المناعي عند الذكور بتنشط وقت الاستمناء، فبتزيد عدد خلايا الدم البيضاء في مجرى الدم. العادة السرية ممكن تقلل من احتمالية إصابة الرجال بسرطان البروستاتا. تطور البشر مع الوقت ومعرفتهم بالعادة السرية، على قد ما هي بتقلل طاقة الجسم، ممكن كمان تحسن جودة الحيوانات المنوية عند الرجال. في دراسات حديثة أثبتت إن العادة السرية بتقلل عدد الحيوانات المنوية المخصبة عند الرجال لما تتجوز. يعني العادة السرية عند الرجال بتحسن اللياقة البدنية للحيوانات المنوية. مش بس كده، العادة السرية كمان ممكن تحسن الأداء الجنسي. الرجالة والستات عندهم عضلات قاع الحوض، ومع تقدم السن العضلات دي بتضعف، وبعديها يجي عكس جنسي للستات والرجالة. لما الستات والرجالة بيعملوا العادة السرية بينكمش العضلات اللي في قاع الحوض. يعني العادة السرية هي تمرين لعضلات الحوض، غير ان مستويات اكسيد النيتريك بتقل مع تقدم العمر، وده ممكن يقلل الإثارة الجنسية عند الرجالة والستات. فالعادة السرية ممكن تساعد على حفظ النيتريك في مجرى الدم. بس في مشكلة بقى، استخدام نفس الطريقة في العادة السرية في كل مرة بتعملها ممكن توصلك انك ما تستجبش لأي تحفيز جنسي مختلف، وده ممكن يوصلك ان تقل الشهوة الجنسية عندك او تقلل احساسك بمراتك لما تتجوز. فما تنسوش تعملوا لايك وشير لو الفيديو حلو، وسبسكرايب علشان الفيديوهات اللي جاية. سلام.